الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ ومرحبا بكم في قناتي فاتي Cuisine Top Cuisine. اليوم جبت لكم وصفه تاع تشارك العنيان. كما راكم تلاحظوا على الصورة خرج روعه في الذوق، في البنه، و même في الطراوه. خرج هايلة، خرج هايل كما راكم تلاحظوا على الصورة تماما. هيا نجوزو مع بعض الكوزينة ونشوفوا مع بعض المقادير. كما راكم تلاحظوا هنايا، شوف نقسم لكم حبه قدامكم وتشوفوها طرية، يذوب في اليد قبل الفم. شوفوا هنايا شحال مبسس وطري طري، غير تمسوا بيديكم يذوب غير وحده. هيا بسم الله بدينا وعند بيصلينا نروحوا الكوزينة نشوفوا مع بعض المقادير باش نتحصلوا على النتيجة هذه. الحاجة الاولى عندي 3 كيلات تاع الفرينة. كما كنتم تلاحظين الكيله تاع الفرينة تكون ممسوحة، انا درت عبرت اللي تعبروا به كملوا به، سما درت لكم 3 كيلات 3 bols. عندي هنا قرصة تاع ملح، مغرف صغيرة تاع la vanille ومبشور الليمون، c'est-à-dire le zeste citron. نخلطو كلش مع بعض مع الفرينة. voilà خلطوه هنايا كيما تشوفوا، خلطوا كلش ب spatule هكذا، خلطوا كلش المواد الجافه. وهنا حنزيد sucre cristallisé. donc هنا واش راح ندير؟ راح ندير نص العبر، اليوم نديرو عبر، هو بالحق العبر انا ندير نص تاعو باش ما تكثروش الحلاوة بزاف. هنا درت الكيله اللي كيت به الفرينة، درت نص تاع كيله تاع السكر cristallisé، خلطوا كلش مع بعض. وعندي هنا حبه بيض تانيك راح نديرها لداخل. وعندي هنايا على راس المغرف كيما كتشوفوا مغرف صغيرة تاع نص مغرف صغيرة تاع la levure chimique، هنا باش تخرج لكم الحبة مفشه، تخرج la pâte تاعها c'est-à-dire ما تخرجش خضرة من الداخل. هنا كي شغل تلقى اللي تاعها تتنفس la pâte تاعها، ما تخرجكمش معجنه وتخرج طرية. ما تكثروش بزاف من levure باش الحبة ما تنشقلكمش وتخسر la forme تاع الحبة. عندي عبر العبار هذوك تاع الفرينة اللي عبرت بهم، راح نعبر به كيله تاع السمن. والسمن هنا ماذا بكم يكون طري، ما يكونش دايب وتذوبتوه فوق النار. هنايا parce que باش يخرج لكم الكاطو تاعكم بسس وناجح، سواء في الكعكات سواء في التزيلي هذوك، سمحي لي، في العرايش ولا في هذا التشارك. هنا لازم تكون تاعكم السمن يكون طري، تكون جبتوه من قبل كي تشروه من الحانوت، كي تحب تستعملوا الحلوة خلوه على برا. هنايا خلوه طري. هي من افضل l'astuce تاع الحلوة تجي مليحة كي يكون حاجة الزبدة ولا سمن يكون طري، خم تذوبوه فوق النار. اذا كنتم pressés وكان في فريجيدا كان بارد، كي تجبدوه ذوبوه وخلوه يبرد باش تخدموا تستعملوا به. jamais حوالي حذاري حذاري تخدموه به هو سخون، parce que كي شغل تحرقوا الفانيه تاعكم او يخرج الكاطو تاعكم ماشي مليح. سما هذه المعلومة اللي قلت لكم، l'astuce لكم باش تخرج لكم الحلوة تاعكم مليحة. خلطوا كلش كاع ملي درت هذاك السمن قلت لكم عبر تاع السمن اللي درتو في الفرينة، بسوها مليح الفرينة، خلي يدخلها كاع اليدام وخلطوا مليح بيديكم حتى يدخلها اليدام تاعها. bien sûr بدينا نطمو الفرينة تاعكم، بسوها مليح، خلوها ترشب كاع داك اليدام تاعها، خلطوها هكذا بيديكم كيما راكم تشوفوا حتى تبسوها حتى تدخلها كاع اليدام يدخل في الفرينة، ثم يشرب كاع اليدام تاعكم. وهنايا شوفوا من بعد كي هنايا كاع شربت الفرينة تاع شربت كاع اليدام تاعها. هنا جاتني شوية هذه شفنا شوية دقيقة ما قدرتش نخدم فيها، سما درتها في حاجات تاع لي تسع باش نخدم à l'aise، parce que هنا عبر شوية كبرتو درت في les bols. bon كيما كنتو الفرينة كاع شربت اليدام تاعها بسستها مليح، حكوها ما بين يديكم باش يشرب كاع اليدام تاعها. هنا حاجة الاولى سبقت في المزهر، شمخو شوية كمية يا ربي واحد الفنجان هكذاك ولا نص كاس تاع المزهر، شمخو bien مليح ويكون قدامكم الماء bien sûr. انا au lieu نخلط انا الماء مع المزهر، سبقت في المزهر ودوك راح نبللها بالماء، وحداك الماء ديروا بالكمية صغيرة parce que ما تجروهاش، هذه ماشي تاع باش تجروها، ماهيش عجينه باش تاع الخبز، هذا الكاطو سماسي يلموها فقط. كي تلمكم العجينة روحوا غير بالعقل معاها حتى تتلم في يديكم. دروك نوريكم l'astuce كي تلم في يديكم هنا تحبسوا التشماخ تاعها غير بالعقل. شوفوا هنايا كي شفتوها تلمت حك voilà طموها كيما راكم تشوفوا فيها، كوني نطم فيها مانيش نعجب فيها، c'est juste باش طموها. انا نكور عجينه كمية صغيرة بين يدي وندير هكذا حفره في الوسط باش تشققات صافي مازال خصها الماء، ولا ما كان اللي خرجتكم lisse ما فيهاش تشققات عرفوا بلي العجينة تاعكم مليحة صافي. ندخلوها de côté. دوك هنا العجينة تاعكم كي تشمخوها. Bon، كي تشوفوا هذوك les traits بيوضه في العجينه، ça veut dire كي شغل هي العجينة تاعكم تبيض، ça veut dire parce que كي مع الاول كي تبسوها تكون صفرا، بعد كي تشمخوها بالماء تبدا شوية بشوية تبيض، وما يخرجوكم كي شغل des traits، des vagues في العجينه. عرفوا بالعجينه تاعكم مليح وشربت الماء تاعها مليح. تماك لا حبسوا الماء، حبسوا الماء وطموها. مانيش نقول لكم عجنوا، طموها bien sûr. نقوا le plan de travail، هذاك الجفنه اللي خدمتو فيها، نقوها كاع من العجين. هنا كروها عجينه ومن بعد لموها وغطوها وخلوها. شوفوا هنا كورتها ما بين يديا، خرجت عجينه هايلة. هذه سما تقدروا تخدموا بها. شوفوا شحال lisse وطريه. هنا ça veut dire واجدة اللي تقدروا تخدموا بها. donc انا واش استعملت هنايا؟ قسمتها en quatre boules parce que بزاف العجينة كبيره. قد ما تقسموها خير، تخدموا بشويه، ما تخدموش على خطره parce que باش ما تنشفكمش العجينه. هنا درتها كويرات، des boules كبار، وخليتهم، bien sûr غطيتهم، وتجبدوا بالوحده. كي تشوفوا روحكم اكو قادرين تكملوا كملوا، ما كوش قادرين الاخرين، les autres boules خبوهم حتى من بعد تكملوا بعقلكم. هذه هي تاني l'astuce واحدة اخرى باش الحلوة تاعكم تخرج مليحه، ما تخرجش ناشفه. انا نحكم ب la boule ونغطيها. استعملوا هذا بلاستيك ولا papier film، اي sachet، لازم يكون بيض ونقي فقط، حاجة تاع نيلو تاع بلاستيك، ومن بعد غطوها ب un chiffon torchon ولا serviette. انا واش عليه سلمو، ما تخلوهاش يدخلها الهواء فقط برك، هذا ما كان. اذا ولا شمختوها الصباح تقدروا ديروها في السهره، ولا شمختوها في السهرة تقدروا ديروها غدوه من داك، ولا لازم لو كان ساعة من الفوق بعد بداو خدموا بها. يا قد ما ترتاح العجينة راهي مليحه. كما راكم شفتوا لاحظتوا قسمتها en 3 boules كبار هنايا باش نسهل العمليه. سما نخدم ب une boule، قدرت نكمل، ما قدرتش نخليها حتى بشويه. خدموا العجين تاعكم بشوية في غدكم والحلوه تاعكم تخرج مليحه. Voilà، انا قسمتها en quatre boules كما قلت لكم وغطيتها وخليتها ترتاح في غرضها. دوك انا واش راح ندير؟ نجبد ب une boule. دوكا اسمحوا لي راح ندير لكم هنايا الحشو. الحشو حاجة الاولى راح نشمخو. عندي 3 parts تاع الحشو اللي عندكم، soit الكاوكاو، soit الجوز، soit اللوز، كيما حبيتو. L'essentiel كي ترحو عاودوا حمصوه في المقله، جوزو شوية قسمه ينشف، surtout الكاوكاو قد ما تنشفوه في المقله هو هكذا مرحي، تحمصوه باش ينشف لكم ويتنحى لكم الزيت، même كي ديرو كي شغل ما يبانلكمش الكاوكاو. هنا عندي 3 parts تاع الحشو اللي عندكم الحاضر في الدار كما راكم تشوفوا. العبر اللي حبيتو تعبروا بواحد كاس ولا نعبر بهديه. راح ندير هنايا السكر النص تاعو، ça veut dire عندي 3 عبار تاع الحشو والنص عبار تاع السكر. قد ما تنقصوا في الحلاوة لازم ديروا السكر باش ما يخرجكم بعد plus tard، بعد باش ما تضايقش ومن بعد بس sinon كي ضايقكم كي طيب لكم حلوة باش ما يخضر لكمش الحشو لداخل، sinon يولي يزرق بعد يفسد. لازم ديروا السكر ونزيدو كمية صغيرة تاع الفرينة bien sûr. سمحوني ماشي الفرينة، هذه تاع القرفه، يعطيكم واحد الذوق هايل. واللي تحب دير vanille، تحب دير كل وحده كيف واش تحب. وهنا حدير مغرف صغيرة تانيك باش يقعد لكم طري ويضاين لكم من الداخل، يقعد même الحشو تاعكم طري. مغرف كبيرة تاع الماكلة تاع السمن يكون دايم bien sûr. ومن بعد هنايا تلمو كلش بالمزهر، خلطوا مليح الخليط تاعكم، بسو مليح هذاك اسمو يشرب. من احسن هنا نستعمل يدي نخدم باش نشوف باش نحسب هنايا بيدي خير من احسن. وهنا دوك نضيف هذا المزهر، نضيفو بشوية، ما تزيدوش بزاف. هنا ضيفو بشوية و même تخلطو حتى يطم لكم الحشو تاعكم. Bon، خلطوا هنا مليح حتى تحسوا بيديكم bien sûr حتى يطم لكم. حبسوا هنايا المزهر، عملية سهلة وبسيطة، ماشي حاجة واعرة. نخلطو مليح. شوفوا هنا قد ما تخلطوا عليه قد لكم بيدكم من احسن. كي تلموا قد ما تلموا ما تكثروش بزاف الاخر sinon يخرجوكم جاري حتى يتلم لكم الحشو تاعكم. حبسوا حتى لكم عجينه. هنايا دوكا بدينا الحشو تاعنا. هنايا وزنتو طاح لي 15 الحشو تاعنا، و la pâte وزنتها 35. بدات حبه شوية كبرتها، ليه تحب حب صغير ديروا 30، انا حبيت شوية كبير حبه تعمر العين quand même. درت 35 بالنسبة للعجينه، وبالنسبة للحشو درت 15. هنا كي توزنوا الحبة تاعكم والحشو يجيكم عملية سهلة. خير à chaque fois تحلو sur le plan de travail ودو la farine. هنايا انا ما استعملهاش هذه العمليه، خاطرش انا دوك نفهمكم علاش ما نستعملش à chaque fois كل ما نحل ندير الفرينة، parce que تنشف لكم la pâte ومن بعد يتبحر كاع القوام تاعها، والعجينه هنا تنشف وتروح فيها، surtout الحبات الاخرين ما يقعد لكم، سما نص تاع العجينة ترموه. Par contre هنا واش درت انا العملية، وزنتهم دوك نوسي بالحبه ونحلها شوية، رشوا كمية صغيرة تاع الفرينة، parce que الحبة اللي تستعملوها اللي ديروها تستعملوها صافي، ما يقعدوش les chutes تاعها. هنا حليتها، شوفوا العملية كيفاش حليتها، حليتها سما ديك الحبة، ديك البوله اللي درتها حليتها صباح نستعملها كاع، ما يقعدوش les chutes، ما تنحو منها والو. حلوها هنايا، ما ترقوها ما تخشنوها، ومن بعد زيدوا الحشو تاعها ديروه تانيك، دوروه حتى تاخذوا الطول تاع وسمو، sinon خلو كمية صغيرة باه ما يخرجكمش منها ومنها، خلو غير شوية برك اللي تسع. هنا دوك كورو هذيك الحبة تاعكم، دوروها، شوفوا كيفاش ديروها كيما كعكات كيما بالنسبة ل voilà. سيو هنايا من بعد حكموا العجينة هذيك، هاي ليك هنايا عجنوها، c'est-à-dire ربطوها ما بين خطها، سيو كيف تعجنوها، لصقوها، ما تخلوهاش محلولة، parce que من بعد كي تدخلوها في ال four تنحل. Bien sûr هنا كنت ال four تاعي شني شعلته على درجه 180 170، ça dépend كل وحده وال four تاعها، au même temps راكو تخدموا وال four تاعكم راه يسخن. هنا كورتها، شوفوا من بعد اللي غلقت هذوك الطرف غلقتهم، c'est-à-dire الخياطة اللي خيطها بيدي هكذاك عجنتها. هنا شوفوا هنايا هذاك ال trait هذاك اللي غلقتو، سيي طبعوه وديروه من تحت، ومن بعد كي تكوروها هكذا بين يديكم ديروا هكذا، حكموا في الجناب دوروهم، وخلوا ماذا بكم الوسطاني يكون خشين يكون bombé. سيي كي تدوروها ما تعبزوش الوسطاني، c'est-à-dire الوسطاني يجي شوية bombé على الطرف الجناب. Bien sûr كي تدوروا تحكموا la forme تاع الشراكة هليلات، هنايا بسطوهم، c'est-à-dire حكموا، سيو كيفاش ترقوهم، seulement ما تبلاطيوهمش برك، سما غير شوية légèrement خدموهم باش تجيكم الشكل تاع حبه تاع التشارك تجيكم شابه. نزيدو ننتقلوا للعملة الثانية باش تشوفوا هنايا كيفاش خدمت لكم الحبة. Bien sûr حلو، bien sûr شفتوا الحبة الاولى ما نحيت منها حتى chute، زدت deuxième حبه تانيك، la deuxième راح ندير لها la même chose، نحلها بشوية تاع حلال، قلت لكم ما نرققها ما نخليها خشينه، ونزيد الحشو تاعها في الوسط ونغلقها. ماذا بكم العجينة اللي تغلقوها هذاك وين غلقتوها خلوها من تحت وكوروها ما بين يديكم، سما في الطرف دوروها وفي الوسط خلوها bombée. لازم تجي حبات تاع الكتشارك تجي bombée في الوسط. وسيو كيف الطرف الجناب كيما شفتو جبدتهم légèrement بصبعتيه باش تخرج لكم la forme تاع التشارك تخرج لكم شابه حتى تكملوا الحبيبات تاعكم. هنايا voilà غلقوا الحبة تاعكم. Bien sûr شوفوا هنايا ما رميت حتى chute. هنا سيو تغلقوا مليح هذيك العجينة تاع الوسط اللي غلقنا بها، من بعد كوروها. انا كي تكوروها العجينة، شوف كي تدوروها هنا ترولا facilement، سما كي تدور هنايا تقعد bombée. زيدي سما رقوا غير الجناب، زيدوا سي كل الجناب هذا. شوفوا انا من دايرة يدي في الجناب في الطراف نرققهم وفي الوسط نخليه خشين، ومن بعد اللي غلقت العجينة نخليه من تحت نغلقو باش كي يطيبوا الحبة تاعكم ما تنحلكمش فوق le plat. Bien sûr le plat تاعكم تكونوا وجدتو، انا toujours ندير papier cuisson يساعدني فوق اللازم، ندير حبه بيض تاعي complet ونزيد لها شوية الكاكاو باش تعطيني la couleur هذيك dorée شابه. هنايا يدي زلقت ودرت شوية كاكاو ودرت شوية بزيادة، ماذا بكم ديروا قل من هدايا parce que خرجت بزاف اللي دار لي بزاف. هنا باش يعطي برك اللون فقط، تحبوا ما ديروش خلوها هكذا كيما حبيتو. انا seulement درتها هكذا باش يعطيني واحد اللون، يعطيني واحد la couleur شابه. خلطت مليح داك البيض، خلطوه مليح وتكونوا جبدتوا البيض تاعكم من قبل، لا ما تخرجوش frigidaire parce que راكم عارفين بلي فريجيدار يجمد الحاجة. انا خلطو مليح مع هذاك الكاكاو اللي درتو، ومن بعد بال pinceau اطلوا الحبات تاعكم تحت الشراك. هنا عندي حبيبه تاوعي طريتهم بهذاك البيض، voilà. ومن بعد كي تطلوا الحبات تاعكم هنا راح نزيد لها les amandes effilées من الفوق. شوفوا طلو بشوية 3 4 حبات كيما استعملت انا الصف الاولاني طليته بالبيض، ومن بعد درت les amandes effilées. Les amandes effilées يجي شوية كبير، حبه تجي شوية كي شغل قاسمينو شوية كسوا هكذا بيديكم باش يجي مليح في الحبة في الوقت، parce que sinon يطيح لكم كاع في السنيوه من بعد يتحرق. هنا تحبوا ديروا effilées، تحبوا sinon ديروا grand cassé وديروا من الفوق. انا استعملت نوعين. هنا قلت لكم ديروا بالصف بالكميه، 3 حبات 4 طلعوهم بالبيض، ومن بعد زيدوا فوقهم الاخر هذاك les amandes effilées ولا الكاوكاو ولا effilé كيما حبيتو. Donc seulement هنايا ما تخلوش حتى ديروا كاع السينوا، parce que من بعد نشوف لكم البيض ما يلصق لكمش هذوك les amandes effilées من الفوق. Essayez تكسرهم بيديكم parce que les amandes effilées يجيو شوية كبار، الشرائح تاعهم تجي كبيرة شويه. هنا استعملت، شوفوا هنايا grand cassé تاع الكاوكاو، حمصتو شوية في المقله، شوية à peine، ماشي بزاف. تقدروا ما تحمسوش parce que يدخلوا في ال four يطيب وحده. انا كان عندي déjà محمص من قبل، c'est pour ça درت منه. هنا استعملت نوعين. Donc انا كي تكملوا الحبات تاعكم تطلعوهم كاع بالبيض وزيدوا لهم من الفوق les amandes effilées. هنا دخلوهم في ال four على درجه قلت لكم 180 170، ça dépend على حسب ال four تاعكم. انا بعد كملت ال plat تاعي ندخلو داخل ال four ونستنى الطياب تاعو، ما تخلوش بزاف يطيب، على واحد نص ساعه، 20 minutes يطيب لكم، ما يطولش بزاف، هو ما يطناش بزاف. انا بعد كي طليت عليه طابلي راح نجبده لكم من الفوق. دوك تشوفوا الحبة تاعو كيفاش طاب، شوفوا اللون تاعو، صدقوني خرج روعه. هذه اللون تاعو اللي نحوس عليه، طاب هايل. غير بالعقل bien sûr، من بعد هذاك البيض اللي يهبط لتحت يقعد لاصق فيه، نحو غير بالعقل. Essayez كيفاش كطوه بالموس ولا حاجه، parce que نحيتو بيدو تخاف تكسروا الحبة وهي سخونه. خلوه حتى كيبرد ومن بعد نقوه من البيض تاعو، وهذا يروحو غير بالعقل parce que راهو هذا تاعكم طري. شوفوا كيفاش طاب من الفوق وشوفوا كيفاش من التحت. انا ما شعلتش كاع من الفوق، شعلت انا غير من الفوق. واللي ما c'est-à-dire اللي ما تقدرش زعما من تحت يطيب ما يحمرهاش، تقدر تطفي من تحت وتشعل من الفوق. واللي يشعل au même temps من الفوق ومن تحت وتشعلي واش seulement تعسو ما تخليش. Bon، هذا هو الشكل النهائي على صحن التقديم. كما راكم تلاحظوا راح نقسمكم حبه قدامكم وتلاحظوا تشوفوها بس طري دايب هايل، خرج روعه، الذوق البنه والشكل ما نحكي لكمش. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، وان شاء الله واش راح نقول لكم، تبعوا برك المراحل اللي جزت عليهم تتحصلوا على هذا التشارك، وان شاء الله يكون عجبكم وما تبخلوش عليا ب like. والسلام عليكم في حصة اخرى في فيديو اخر. الله اكبر الله اكبر الله اكبر، لا.